السلام عليكم خوتي خواتاتي العشاق اعزاز الثقة، كيما عودناكم دائما بالجديد. الطلبيات على chambres d'enfants، حنا خممنا على ولادنا وبناتنا. اعزاز الثقة خمت على ولادها وبناتها وجابت لكم chambre d'enfants من نوع رفيع خوتنا اللي سميناها Petite Pierre. حاجة الله يبارك مخدومة كاع bois hêtre finition في محل اعزاز الثقة. هذه حاجة معروفة الله يبارك. هذه la garde-robe تاعها ودوك تضربوا عليها لمحه ونشرحها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه، حنا وفينا بالعهد لولادنا وبناتنا وجبنا لهم chambre d'enfants حاجة من نوع رفيع. هذه chambre d'enfants اللي درنا فيها la garde-robe plus un lit وزدنا لها table de nuit plus bureau. خوتنا بسم الله نبدا لكم ب la garde-robe. La garde-robe اللي خرجت تحفة الله يبارك. خوتنا شوفوا على المباشر، درنا لها هنايا dessin بالزاج noir خرجت تحفة الله يبارك. هنا سميناها Petite Pierre، حاجة من نوع رفيع. نبدا لكم بالباب الاولى بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها la garde-robe طاجيره، هنا تجي تهن plus طاجيره هنايا. هنا خاوتنا حاجة dure، حاجة من نوع رفيع و la finition في محل اعزاز الثقة، تشوفها من برا ولا من داخل خدمة واحدة الله يبارك. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا منا درنا لها les étagères. هنايا درنا لها ثلاثة les étagères plus un tiroir. خاوتنا هاي ليكم اللي خرجت تحفة الله يبارك. هنايا درنا لها pied gazelle مرفوده على ضد السياق. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا le lit تاعها. Le lit تاعها ثاني اللي خرجت تحفة الله يبارك، فيه design شباب بزاف، finition كاملة مكموله، les montants تاعها كاع bois hêtre. درنا لها sommier coffré، حاجة ولا اروع. نزيدو كيما شفتو le grand dossier، نروحو لل petit dossier تاعها يخرج بثلاثة مع le grand dossier، خدمة واحدة الله يبارك. Les montants تاعها مخدومين كاع bois hêtre، هنا مخدوم pied gazelle ثاني مرفوده على الارض، حاجة الله يبارك. بعد ما شفتو le lit تاعها نروحو table de nuit تاعها. Table de nuit تاعها ثانيك مخدومين pied gazelle، فيها deux tiroirs، هنا مخدومين multiplis، حاجة dure finition. واش تشوف من برا تشوف من الداخل خوتنا، هاي لكم على المباشر. درنا قاعة زجاجيه في ال noir. ال design هذا قلنا يخرج متابع. بعد ما شفتو راك table de nuit نروحو للبيرو تاعها. البيرو تاعها اللي خرج بزاف شباب خاوتنا الله يبارك. هاو لكم على المباشر le cadrement تاعو كان مخدوم بال bois hêtre. زدنا له هنا deux tiroirs toujours multiplis لداخل، رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. شوفوا الله يبارك. خوتي خواتاتي بعد ما شرحنا لكم chambre d'enfants كيما وعدنا لكم قلنا لكم بلي كي توجد ال chambre d'enfants انا نديرو لها فيديو مخصص لكم لولادنا وبناتنا. اليوم اعزاز الثقة خمت على ولادها وبناتها وجبنا لكم هذه ال chambre d'enfants اللي درنا لها السعر تاعها ب 11 مليون و800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية. خوتنا اي حاجة قلنا لكم تحبوا تعرفوها اتصلوا بنا على الارقام وحنا رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي خواتاتي ان شاء الله نكون دائما خفيف عليكم ونقول لكم بهذا الكلام سلام.